وأهلا وسهلا فيكم مرة تانية على قناتي على اليوتيوب Events How to ME والمتحدثة عن قطاع الفعاليات باللغة العربية. فيديو جديد، أهلا وسهلا فيكم. لا تنسى تعمل لايك وسبسكرايب. خلينا نبلش. لكل مهنة أو عمل مواصفات خاصة بتساعد الشخص اللي بده يعمل في هذا القطاع على التطور والنجاح. وقطاع الفعاليات كما كثير من القطاعات يحتاج مواصفات خاصة لمدير الفعاليات أو للعاملين في هذا القطاع. رح نحكي اليوم عن أهم هذه الخصائص والمواصفات. معرفتها بتساعدك إنك تركز عليها وتطور من نفسك عشان تكون شخص أنجح في هذا القطاع. يعتبر قطاع الفعاليات من القطاعات الجاذبة للمبتدئين، ويعتبر من القطاعات السهلة للبدء بالعمل، لما له من جانب تشويقي وجانب مغامرة يجذب الكثير من العمل. وبعد فترة من العمل في هذا القطاع تظهر التحديات والمشاكل التي تدفع الكثير من الأشخاص اللي بدأوا في هذا القطاع لتركه إلى قطاعات أخرى مناسبة أكثر لشخصياتهم ومهاراتهم. راح نحكي اليوم عن مجموعة هذه المواصفات اللي بتوجه أي شخص بده يعمل في هذا القطاع لينمي هاي المهارات ليكون شخص أنجح وشخص متميز أكثر. قبل ما نحكي عن مواصفات مديري الفعاليات أو مواصفات العاملين في هذا القطاع، راح نحكي عن قطاع الفعاليات بشكل عام، بما أنه قطاع محفز للاقتصاد وقطاع مهم لاقتصادات الدول واقتصادات الأفراد. قدر حجم قطاع الفعاليات في عام 2019 ب1 تريليون و135 مليار دولار. يتوقع نمو هذا القطاع في عام 2028 بحجم تريليون و552 مليار دولار. الحصة الأكبر من هذا القطاع أو من هذا الحجم للسوق تأخذه الحفلات الموسيقية والحفلات الفنية، يتبعها الفعاليات الرياضية والمعارض والفعاليات الأخرى. هاي الفعاليات تشكل 70% من حجم هذا القطاع، حيث كان الإنفاق في الشرق الأوسط على هذه الفعاليات 12 مليار فاصل 8 دولار، وهو ما نسبته 12% من قطاع الفعاليات العالمي. وفي نفس العام أنتج قطاع الفعاليات 10 مليون وظيفة مباشرة في القطاع، 136 ألف منهم في الشرق الأوسط. ومن حيث الترتيب تعتبر المملكة العربية السعودية الأكبر في الشرق الأوسط من حجم الإنفاق، يتبعها دولة الإمارات العربية المتحدة، ومن ثم مصر والجزائر. قطاع الفعاليات محفز أساسي للاقتصاد ويوفر منصة للتبادل التجاري المباشر. ننتقل الآن لبعض المواصفات المفضلة في مديري أو منظمي الفعاليات. كأي إنسان ناجح يجب على مدير الفعاليات أن يتحلى ببعض الخصائص والمواصفات التي تساعده على تنفيذ عمله على أكمل وجه، وتساعده على حمل أعباء وظيفة ومسؤولية إدارة الفعاليات. قد يكون تنظيم الفعاليات مختلفا عن غيره من الوظائف، لما فيه من تداخل بين الفعاليات وفئات مختلفة من الناس المشاركين، أنواع مختلفة من التكنولوجيا، مواقع مختلفة وثقافات مختلفة. فكل هذه العوامل والعناصر توجب على منظم الفعاليات أن يتحلى ببعض المهارات التي تساعده. أول هذه الخصائص هي الالتزام أو الديسبلين. طبعا الالتزام هو عنصر أساسي بتنفيذك لأي عمل بتقوم فيه في حياتك العملية في تنظيم فعاليات أو غيره. لكن منظم الفعاليات ينظر له من العميل أو من شركته أو من الأشخاص العاملين لديه كأنه المرجع لتنفيذ الأعمال. تنظيم الفعاليات يحتاج إلى شخص قادر على الالتزام بقواعد العمل، بتسلسل الزمني، بالمواعيد اللازمة، بإجراءات الأمن والسلامة،
بكل شيء يتدخل في إقامة الفعالية. فالالتزام هو من أهم خصائص مديري الفعاليات، لأن وجود مدير الفعاليات يجب أن يوحي بالثقة للعملاء ولفريق العمل. فمدير الفعاليات الغير ملتزم يحكم على الفعالية بالفشل ولا يستطيع إدارتها بشكل صحيح. مهارات التنظيم أو الأورجانيزيشنال سكيلز. كمنظم فعاليات يجب عليك أن تكون منظم في عملك، تستطيع أن تولي الاهتمام لأعمالك بشكل لا يؤثر على الأعمال الأخرى، لوجود الكثير من الخطوات التي تجري بشكل متوازي. فيجب على مدير الفعاليات أن يتحلى بالتنظيم، لأنه في الأساس مهنته هي التنظيم. مهارات التواصل أو الكوميونيكيشن سكيلز، وهي صفة مرغوبة في الكثير من الوظائف إذا ما كانت في جميع الوظائف العملية. فمدير الفعاليات ناجح قادر على التواصل مع الجميع الفئات المختلفة من الموردين، من المديرين التقنيين، من العملاء، والعملاء طبعا على مستويات مختلفة، من مديري الشركات ومجالس الإدارة، الممولين، الداعمين. فالقدرة على التواصل بشكل واضح مع جميع الفئات المؤثرة على فعاليتك يساعدك على النجاح، وعدم قدرتك على التواصل دائما ما تخلق مشاكل في إدارة أي فعالية. مهارات حل المشكلات أو problem solving skills. جميع الفعاليات يجب أن تحتوي على عامل خطأ أو مفاجآت قد تحصل في فترات أو أوقات غير مناسبة. مدير الفعاليات يجب دائما أن يكون محافظا على هدوءه في تنظيم فعاليته. أي مشكلة تحدث أو تطرأ خلال عملك عندك القدرة على دراستها وتحليلها بشكل سريع، والقيام بإجراء يساعد على حل المشكلة. المساومة والإدارة المالية negotiation skills and budgeting skills. مدير الفعاليات عليه أيضا أن يتعامل مع موردين، عليه أن يقوم بشراء مواد يحتاجها الفعالية، وإدارتك لميزانياتك أو إدارة مالية للفعالية تجعل منك شخص متميز أكثر من مديرين فعاليات آخرين، لأنك تستطيع إعطاء العميل أو الزبون فائدة أكبر. تفضيل المهام أو prioritization. يجب عليك كمدير فعاليات ترتيب أولوياتك priorities، فتولي الأهمية الأكبر للخطوة الأهم، وهذا الجزء يرتبط ارتباط مباشر بالتايم مانجمنت أو تنظيم الوقت. فيكون تفضيلك للمهام كإجراء أفضل من أن تقوم بأكثر من خطوة بشكل متوازي أو مالتي تاسكينج. قد تحتاج طبعا لإيجاد توازن بين كل هاي الصفات prioritization, time management and multitasking، لتجد ذلك التوازن في مهاراتك اللي تساعدك على تنظيم فعاليات بشكل ناجح، وتكون منظم فعاليات أو مدير فعاليات ناجح. أنا أفضل ترتيب المهام حسب الأولويات أكثر من المالتي تاسكينج أو العمل بشكل متوازي. إدارة التوتر أو الستريس مانجمنت. حسب تقرير 2019 للموست ستريسفول جوبز أو الوظائف الأكثر عرضة للتوتر، جاءت إدارة الفعاليات في المرتبة السادسة بعد أعمال مثل مذيعي التلفزيون أو الجراحين والعاملين في الخطوط الأولى من الجيش. فمهنة إدارة الفعاليات هي مهنة مليئة بالتوتر. إدارة التوتر مهمة لوجود الكثير من العوامل التي قد تؤدي إلى توتر مدير الفعاليات، مثلا التأخر الزمني في بعض المهام، أو عدم التواصل، قدرتك على التواصل مع أحد الأعضاء المهمين في فعاليتك، حدوث مشاكل
ممكن تكون تغير في الطقس، ممكن تكون شيء خارج عن إرادتك، لكن حبك للتنظيم ورغبتك بإنتاج فعاليتك بأكمل وجه تقودك إلى جزء كبير من التوتر. قدرتك على إدارة هذا التوتر تساعدك على أخذ القرارات السليمة في الأوقات المناسبة، وأيضا تساعدك على الصحة البدنية والنفسية. يجب على منظم الفعاليات تقسيم جهده بين التخطيط المسبق للفعالية وتنفيذ الفعالية بنسبة 80% من جهدك وقتك للتخطيط المسبق و20% للتنفيذ. هذا يساعدك على توزيع نسبة التوتر، لأن الفترة الزمنية في التخطيط في العادة أطول، تعطيك مجال أكثر لتجهيز نفسك لجميع المتغيرات التي قد تحدث، وتخفف من توترك في 20% الأخرى من جهدك اللي بتخصصه لتنفيذ الفعالية. طبعا هناك الكثير من الخصائص الأخرى التي يفضل أن تكون من مهارات مدير الفعاليات، مثل الإبداع الفني creativity، مثقف تكنولوجيا technology أو tech savvy، مهارات القيادة leadership skills، حب التخطيط والتنظيم أو passion for planning. في النهاية لا يمكن وضع مواصفات محددة لمديري الفعاليات كلهم. المواصفات المذكورة إذا تواجدت في شخص أو نميتها أنت كشخص محب للفعاليات ممكن تصنع منك مدير فعاليات ناجح. لكن مديري الفعاليات يختلفوا بشخصياتهم وتميزهم، وأنت كشخص عندما تتطور في هذا القطاع راح يكون لك شخصية مختلفة عن غيرك من مديري الفعاليات الآخرين. شكرا لمتابعتكم، ونلتقي في فيديو آخر. لا تنسى تعمل لايك وسبسكرايب. شكرا لكم، بنشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامة.